الحق يعلى ولا يعلى عليه. شنا اليوم أطلس وضح بعض الحوايج وبعد الحوايج رغم عنهم ما قدرش يهدر، ولكن غادي يجي اليوم من الأيام وغادي يهدر على عائلة الملاهيط اللي كانوا تيوجهوا ليه تيقولوا ليه نوض خرج هدر، نوض خرج تكلم، نوض ما تسكتش، نوض دير. ديما هما دايرينو في المدفع. كنت تنقول هاد الكلام راه تيزيدوه يحطوه في المدفع وتيدفعوا به الحفره الغارقه تيطيحوها فيه. نوض ضرب في فلان، نوض ضرب في فرتلان، نوض عطي لهذا، نوض عطي لذا، طيحوه في الشبكه. ما عقلوش عليه، ما عقلوش عليه وما رحموش. المليون اللي كان تيتصور وتصور قدامه ما تصورش، تصور فعلا ولكن ما تشدش. نقول لكم ما تشدش، ما تشدش، ما شدوش، غير صوروه وحيدوا. السلام عليكم متتبعين ديالي، اش اخباركم؟ هاني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي يا ربي. ولقاكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه وطول العمر والتيسير والرزيق من طبيعه الحال. ما تنسوش من دعم القناه فضلا ليس امرا، وكملوا الفيديو حتى الاخر. وبطبيعه الحال اللي عجبكم الفيديو ديروا لي لايك، كثروا لي من الجماجم. ما عجبكمش ديروا ديزلايك، كلشي مرحب به في قناه يوميات فوزيه. وتنترجاكم كملوا الفيديو حتى الاخر، حيت شحال من واحد تيتفرج ولكن تينسى ديك البصيمه. ما فيها باش، حط بصيمه وحط تعليق زوين، الله يجازيك بخير من طبيعه الحال. اللي عجبك الفيديو، ما عجبكش الفيديو اتفرج ولا عاطل وخرج صافي. عينا وحنا نطلبوا عينا، ماشي مشكل، كل شيء مرحب فيه في قناه يوميات فوزيه. المهم كما شفتوا اللايف اللي دار في قناه يوسف الزروالي المليونيه، بزاف الناس كانوا تيتشوقوا لهداك اللايف يسمعوا ليه. بزاف الناس يتسناو وقتاش اطلس غادي يجي عند يوسف الزروالي. بزاف الناس وشنا كلشي شنا بعينينا. ما نكذبش عليكم الاخوان، لا في داك اللايف حتى بكيت. علاش بكيت؟ بكيت واحد الانسان كي قالوا الاخوان، يقال اخ جمال وكي قال يوسف الزروالي، ولو نمشي للحبس، نمشي للحبس وندوز الحبس، ولا نكون في داك الدل اللي جرى اليوم الاطلس، اللي هو باش يهدر وباش يتكلم ما كاينش اللي جاوبه. هاد السيد بزاف الحوايج كاينين ما يقول، ولكن ما قدرش. كي وقع الحنان، كي وقع الحنان، راه ماشي يوسف الزروالي هو اللي تيعيط عليهم، راه هما اللي تيجيو لعندو، راه هما اللي تيجيو لعندو. ماشي بحالكم الملاهيط اللي تتزيدوا بنادم تقولوا ليه ها على تقول، وها اللي علاش تكلم، وها علاش تهضر، وعلاش تهضر. ندوزو لقضيه المليون. المليون تصور فوق الطبله وتصور حتى شدوا اطلس، ولكن ما كاينش، ما تشدش. هو اعترف به بان هو ما شدش المليون، غير مجرد تصور فقط. ما تشدش المليون ولا شدو ولا دارو. فينكم اللي تتقولوا يا ولادي، يا يلي، يا حبابي، يا اخواتي؟ هادشي كله كان كذوب قدام الكاميرا. ياك تقولوا حنا الاولى، راه ولدنا وحنا الاولى اللي نوقفوا معاه في العرس. ياك نهار الخطوبه ديالو علاش لي ما مشيتوش؟ علاش ما مشيتوش؟ ماشيين عند وحدين اخرين، ماشيين عند نصبوا الاحتيال اللي بحالكم كنتكم دايرين زرودكم ودايرين عراتكم. والله يكمل عليه، وراه غادي ربي يكمل عليه، والله يلقيها ليكم نتوما اللي باركين عنا نصبوا الاحتيال على عباد الله. والشكايات عليكم بحال الشتا، الشكايات عليكم بحال الشتا وتنصبوا على عباد الله. فين الفلوس ديال امي ميلوده اللي تصورت فوق الطبله وما تخداتش؟ فين الفلوس ديال امي ميلوده شهريا كانت تجيها وما تخداتش؟ يلا فينا هو داكشي كله؟ ما كاينش. ضربتوه لجيوبتكم وما عقلتوش على الناس، ما عقلتوش على المحسنين، ما عقل حتى واحد عليهم، حتى شي واحد فيهم ما عقل عليهم. باركين هير تياخذوا في فلوس عباد الله وياكلوا ليهم في الدم ديالهم. محشوماش وما حرامش اللي تديروا هادشي في المتتبعين، في الصحاب المحسنين. صافي قطعت عليكم البزوله وقلتوا بغينا نوضو نشريو الطوموبيل الرونج. اها فلوس
فلوس المحسنين، فلوس المتتبعين، فلوسهم مساكن اللي باركين، كاين اللي تيقلع من الرزق ديال وليداتو باش هو يعطي وباش هو يمد المساعده لخوتو. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. شنا اليوم ما نكذبش عليكم، في هذيك اللحظه اللي شدت فيها انا اليوم اطلس، كنت نحقد عليه في الخفاء بدون كاميرا، كنت نحتقد عليه، تنقول ليه يعني في نفسي ما عمري خرجت سبيته او لا، ولكن تنتقده في نفسي، كنت نسبه، اقسم لكم يمينا هذه اعتراف، كنت نسبه، سباني تنسبه. علاش؟ تنقول علاش هذا ديما في الوجيهه، ديما مطيح الكرامه ديالو، ديما هما بعدين الاتساع موجهين الفم المدفع، هما عاطين الاتساع ديما ما نكذبش عليكم. كنت يبقى فيا الحال من تيخرج وتيكذب وتيدير، هو تاع على قضيه البير مزيدين ويقول اش يقول، هما تيكتبوا ليه السيناريو، تكتبوا ليه بحال كتبوا ليه اغنيه وتيقول لها قدم انت بالطريقه ديالك، قذف وسب ودير اللي عجبك، حنا عطيناك الضوء الاحمر، الضوء الخضر، دوز منين ما بغيتي. تيوجهوه هما للمدفع وتيكعزوهم الله. شوفوا الناس اللي كان بنادم تيقولوا هذوك عريسات يعني مغربيات حرات، هكا كيكونوا العريسات. كنت انا المتتبعه ديالهم، ما نكذبش عليكم، ومنين ولا هذا النصب والاحتيال بانوا بلا تينصبوا تيديروا على اصحاب المحسنين واصحاب الجاليه، ما نكذبش عليكم، كرهتهم وحيد ديك ابوني ديالي، حيدتها من القناه. قليل لو بغيت نعرف شي حاجه ولا شي حاجه عاد تندخل وتنطل، اما حيدتها حنت علاش ما يشرفونيش هذوك الناس نتفرج فيهم، يعني تضحكوا على المتبعين، تضحكوا على البيبليك كامل، تضحكوا عليه، تيقولوا وانتم حنا، هما ماشي هما تيضحكوا مع بعضياتهم، راه تيضحكوا على المتتبع، راه تيستهزئوا من المتتبع. واش وحده اللي شادين الملايين على بير واحد، كل واحد مصيفط 4 المليون 5 المليون 6 المليون، اللي ممكن هذاك السيد بغى ينوض وبيدير مشروع في بلاده، يجي يدير مشروع في بلاده هنا، بزاف الناس باغيين يتمعشوا من هذاك المشروع، بزاف الناس هذاك المشروع يجيو يديروه في بلادهم، وشحال من واحد بينوض ويدخل هذاك المشروع ويخدم فيه ولو هي ميناج ولا شيء، ولكن تيقولوا لا، احنا نوضوا نعاونوا ماديا هذاك الانسان، نعاونوا شحال من واحد، ولكن النصب والاحتيال مجري لهم في الدم ديالنا. سبحان الله العظيم، عائلتهم كلهم، لا عائله المخصور ولا عائله المكاري، هذا النصب والاحتيال ماشي لهم في الدم ديالهم، ماشي لهم في الدم ديالهم. ودابا كيصبح عليكم الحال، كيصبح عليكم الحال دابا، كي غادي يصبح عليكم الحال اللي نطوا درتوا هاد الفتنه، وانتم اللي صدقتوا عصابه، ماشي حنا اللي عصابه، انتم اللي صدقتوا عصابه، انتم اللي تتحرضوا على الفساد، انتم اللي دايرين النصب والاحتيال. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. وهذا الشيء رباوكم والديكم عليكم، ولكن اللومه ماشي الاولاد، اللومه الوالدين اللي ما ربوش ولادهم احسن تربيه. العريسات ما مربينش، ولا الازواج ما مربينش، لعائله العريسات يعني الام والاب، ولا الاب والام ديال يعني الازواج، حتى واحد فيهم ما مربي. كون مربين ما ينصبوش على الناس، كون مربين ما يديروش النصب والاحتيال ونصبوا على صحاب الجاليه اللي مساكن تيضربوا التماره ماشي عندهم، تيمشيو يجمعوا الفلوس بالخناشي. راه والله ما ضربتي على تماره ومن صباحك حتى رواحك اللي شديتي 4 ريال، غادي تسحبوا اوروبا راه فيها الفلوس تتجمع بالخنشه، بحال تيجمعوا الوراق ديال الكاليتوس او الوراق ديال الزيتون. الله يحسن العوان، راهم تيخدموا في الفلاحه، راه تيخدموا في الميناج، بزاف الخدامي وخدامي شريفات باش هما يجمعوا ديك الدرهم، باش نتوما تنوضوا تنصبوا وتحتلوا على اصحاب الجاليه. الله ياخذ فيكم الحق يا عائله الملاهيط،
فين فلوس امي عفوا فين فلوس امي ميلوده؟ فين هما الفلوس اللي ديتو لامي زهره الله يرحمها؟ فلوس اللي تتسال فين هما اللي قلتو بلي نديرو بها البير ونصبتو عليها؟ فين فلوس حنان اللي كانت تضرب عليكم تماره؟ ها هي. فين فلوس اختي فاطمه؟ فين هي اللي كانت تضربوا عليها تتحرطوا عليها داكشي اللي بغيتو نتوما؟ فين هما فلوس هاد الناس؟ فين رزق هاد الناس؟ فين هما من غير رجاليه؟ هادو غير من دمكم ومن لحمكم. فين هما فلوسهم ومن دواركم؟ سيدي عدي خليتوه مسخاره، اللي يسوى واللي ما يسواش. سيدي عدي لقيتو داك الناس ما فحالهمش وتضحكوا عليهم. الله ياخذ فيكم الحق من عندي انا، الله ياخذ فيكم الحق. وتنتمناو هادشي بركه، وخليو القضاء هو اللي ياخذ الحق. وغادي ربي غادي يبين الحق لهادوك الناس كاملين اللي تخدع حقهم، وهادوك الناس كاملين اللي ضربوا تماره وتيصيفطوا باش هما يعاونوا ناس اخرين هنا، ولكن تا هما تيعاونوا روسهم، تيعاونوش الناس اللي تيبينوهم في الواجهه وحطوا الرقم التليفون ديالهم. هادشي كاين ولا ما كاينش؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. المهم بزاف التوضيحات وضح اطلس غير تخمي تعرفي اشنو كاين. ولما تيتصلوا بالاخت مليكه باش هما كما تنقولوا حنايا نحطوا النقط على الحروف، الاخت مليكه ما تتجاوبش. خاصه كان عليها تنوض وتخرج وتجاوب وتهدر. سمعتها في هاد اللايف قبيله قالت انا ما غاديش نسمح ليه، ولكن من حقك حنا تنطلبوك تسامحي، حيت شنا بزاف الحوايج. شنا غير هذاك الاب اللي مسكين مغلوب على الامر ديالو تيبكي وقال لك من كثرة ما بقاش، قال لك تيدخلوا عنده المتتبعين عند ولادو وداكشي اللي عنده خسرو كل شيء، واضطروا هزوا ليه المكانه ديال الضوء. اليوم الناس جالسين ظلمه تقريبا المكانه الضوء او المكانه الماء، مكانه كلهم بحال لا تخطاك الماء من الدار بحال ما كاين حتى حاجه، خطاك الضوء من الدار عندك الماء والضوء والدقيق والزيت. هادو 4 الحوايج ما خصهمش يخطاو من الدار، لا خطاو بحال ما كاين حتى شي حاجه. تنتمناو يكون خير يا ربي. وشكرا كاع اللي ساهم في هاد الشيء. كما قال يوسف الزروالي انا قلبي سميح وسامحت، وانا سامحت ليه غير داكشي اللي بيني وبينه، ماشي على الشكايات وماشي على سميتو. انا سامحت غير داكشي اللي بيني وبينه هو داك المعيور. وشنا حتى الزوجه ديال الاخ يوسف الزروالي طلعت وسامحات ليه اللي ضرب لها في الاعراض ديالها اكثر من الاخت مليكه، ضرب لها في الاعراض ديالها اكثر من الاخت مليكه. ورغم ذلك السيده كبرات وناضت وسمحات. علاش؟ الله سبحانه وتعالى تا هو تيسمح. وقالت بالله انا دوك الفلوس اللي هو كلا الناس انا نردهم وبالمضوبل. المهم المحسن اللي عطاه شي ريال يسمح ليه، يعني عنده غير 2 شكايات، ماشي بحال عائله الملاهيط هما اللي عندهم شي يمكن 6 أو 7 شكايات اللي عندهم بالملايين طائله. وتنتمناو يكون خير يا ربي. تنتمنى اللي عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه وكثروا ليا من لايك. الله يسهل عليكم وتصبحوا على خير.